حنا l'essentiel نتاهلوا نمشيو لهاد la coupe تاع المروك هذه اللي غادي تنظموها ان شاء الله، مانيش عارف وقتاش. نجيو نحرموا عليكم باش ما تديوش الكاس وصاي، هذا ما كان. افريقيا كاع تغلبنا. نهار اللي نجيو نلعبوا معاكم مع المروك، الجواره مشي نوكلوهم منشطات، ياكلوا الفياغرا. وسماحه، راه déjà كنهضر معاكم، كنقول لكم انا ما كنبغيش نهبط معاكم لذاك المستوى، زعما الفياغرا وشو شنو كتقصد بها وهادي، ولكن راه ماشي الرجال ديالكم اللي كياكلوا الفياغرا، العيالات ديالكم اللي كياكلوها. والدليل ها هو، اسمع مزيان، ها هو. بغيتيني نوصل معاك لهذا، راه غادي نجبد لك على الجهد ديال les vidéos ونبدا نشتتهم ليك هنا، نشتتهم. ولكن ماشي كنحترمكم نتوما، كنحترم خوتي المغاربة وخواتاتي المغربيات، وبغيت نخلي هذه هي نقيه. واسمع مزيان شنو دارت بنت بلادك، وقيله اختك هذيك، مع السوري، وشحال من واحد مرة واحدة. اسمع. هاي ايناس. تقدر تجي لعندك. لا، الجزائريين تقدر على كل شيء. ما هاي ايناس، ايناس ليش قدرت تروح على اوروبا؟ اخي ما تعممش، ما تعممش، ما تعممش. شو عم عمم يا بنت؟ انا قلت بدي جزائرية مثل ايناس وندى ودعاء وملاك ورحمة وغيرهم من البنات الجزائريات اللي مع شباب سوري. انا اروح للجزائر، اروح. انا كمان بدي بنت جزائرية بتيجي لعندي، شو يعني؟ اروح للجزائر وخير. لا، ما بيجي على الجزائر. ليش بيجي على الجزائر؟ يعني شو؟ ولا عشان اجي على الجزائر بدي وحده بتيجي على سوريا. تحتاج حاجه؟ لا، بتيجي سؤال اخر. لا، كل شيء في الوجود اذا احتجته انا بروح بجيبه، بس الجزائرية هي بتروح لعندي، مو انا بروح لعندها، لانه الجزائرية رخيصة كثير، مو بيستاهلي اني بروح لعندها على بلدها. هي ارخص من اني اروح لعندها، لانها ارخص من اني اروح لعندها. ما بتستاهل اني ما بتستاهل اني امشي عشان على الجزائر. معليش، الجزائريات ماشي كاع كيف كيف. لا والله، كلهم زي بعض، بس فئة يعني ما بنتكلم عنها هي الفئة اللي ما بتعرف ال social media او الفئة الشريفة هذيك اللي ما لها علاقة، بس بنات ال social media كلهم هيك. وحنا يسمى كي نشوفوا السوريات دايرين ال social media نقولوا سوريات كامل كيف كيف. اعطيني بنت من سوريا بتنام مع 5 شباب جزائريين او مغاربي، تفضل. واسمعها، بوني ولا ديك الطبقة اللي كتسبوا في المغربيات، شنو كتجيكم هاد ايناس؟ شنو كي اختك واقيلا. سمعتي السوري شنو قال عليها لهاد ايناس هادي؟ ها حنا ما كنبغيش نوصل معكم انا لهاد المواصل، عندي على الجد. شكون اللي فرشاتها؟ كارولين بنت بلادك، سمعتي؟ التبزنيس شكون هي اللي كتبيعهم كتصيفطهم؟ بنت بلادك اختك. اذن خواتاتكم كيديروا مصايب الكحله، وحنا ما كنبغيوش نجبدوا بحال هادشي، ولكن ملي غادي تبقاو تجبدوا بحال هاد المسائل هادي على بنات بلادي غادي نبدا نجبد لكم هادشي. الاخوان المغاربة والمغربيات، الا بغيتو بحال هاد les vidéos هادو غنغرقكم. يسولوا على دريس ال marocain في اليوتيوب، من الاوائل 13 قناة اللي سدوا لي هاد الناس هادو غير بالتبليغات، وما كنبغيش نوصل معكم لهاد المسائل. اعانكم الله.